السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. ان شاء الله يلقاكم في تمام الصحه والعافيه، وتحت طلب العديد من المتتبعين او المتتبعات ديالي اللي بغاو مني يعني حلويات بحال هاد الشكل، حلويات اللي بلديين وكيكون هكا كيخرجوا لنا كميه وفيره. فجبت لكم هاد الحلوه، حلوه الدانون، كتجي حتى هي غزاله لذيذه. كيف ما سبق لي شاركت معكم الحلوه الزمنيه اللي نالت الاعجاب ديالكم وجربوها متتبعات ديالي وعجباتهم، وشاركت معكم عده حلويات، وهذه حتى هي غنشاركها معكم. سجلوا الوصفه عندكم وديروا ليها حفظ، وما تنساوش الا ما مشتركينش اشتركوا في القناه. مرحبا بكم، وكثروا اللايكات للفيديو، نعرف انه اعجبكم وما نطولش عليكم. في المكونات عندي جوج ديال البيضات، كاس ديال السكر سنيده، غادي نطربوا مزيان مزيان بهذا الشكل هذا حتى كالخليط داك البيض كيميل للبياض. وديروا قبيصه ديال الملحه، واخا ما بينتش لكم ولكن ضروري ديروا ديك القبيصه ديال الملحه في الحلويات وفي الكيك، كتوازن لنا المذاق. كذلك ضفت كاس ديال الزيت، نقياس دائما بالكاس ديال العنبه. كنخلط الكل جيدا، اي عنصر كنضيفو الا هو كنخلطو. من بعد غادي نضيف كاس ديال الياغورت بنكهه الفاني، كيعطيها واحد المذاق اللي زوين. صافي كنخلطو حتى هو مزيان حتى كينسجم لينا الخليط. من بعد غادي نضيف ساشي ديال خميره الحلويات من فئه 8 غرام اولا من فئه 7 غرام، يعني اللي توفرتوا عليها. وغادي نضيف الطحين اللي عندي مغربل، يعني خاص بالحلويات، مغربله يعني وموجده. كنضيفوه هكا بالتدريج، وغادي نحيد هذا الفوي، غادي نزولو، غادي نخدم ايدي كيف ما كتعرفوا اليدين يعني كيعرفوا. كتعرفي هكا العجينه فين وصلات في القوام ديالها. صافي كنبدا نضيف هكا تدريجيا، يعني ما كنضيفوش يعني دفعه واحده، لان العجينه هذه ضروري خاصها تكون رطبه. لان اي عجينه ما فيهاش الزبده حاولوا ديروها رطبه باش كتجيكم الحلوه ديالتكم رطبه في الاخير. انا راه غير مزربه الفيديو، نتوما غير بشويه حتى كتحصلوا على القوام المطلوب بهذا الشكل هذا، تكون رطبه. وكنقيسوها باليد اللي كتكون ناشفه، اولا كتغسلوا يديكم وكتقيسوا العجينه، يعني كتحصلوا على هذا القوام كتكون هكا رطبه. ضروري هاد النصيحه هذه، ضروري العجينه تكون رطبه. والفران في هذا الاثناء راه ساخن، ملي كيسخن كنقصوا ليه البوطه. صافي كنجيب الطاوه ديالتي، كنفرش ليها ورق الطبخ، وكنشكل هكا كويرات. للامانه انا درتها كبيره، راني وزنتها درت فيها 24 غرام. الا بغيتو هكا توزنوا بغيتو يعني بحال ديالتي فبامكانكم، اولا ديروا فيها غير 20 غرام كافيه. صافي هذه اللاطه الاولى وهذه اللاطه الثانيه كندخلوها الفران طيب. والطياب ديالها راه مهم، يعني ما تفوتوش فيها الطياب، غير كتقبط في راسها كتقلبوها هكا من التحت، كتلقاوها هكا تحمرات من التحت. هبطوها غير يذهب اللون ديالها بهذا الشكل هذا. انا راه صورتها في الليل، ما كتبانش لكم هكا مزيان، ولكن راها طايبه واللون ديالها مذهب. ما تفوتوش فيها الطياب باش ما كتجيكمش الحلوه ديالتكم قاصحه. فهادو نصائح خذوهم بعين الاعتبار. وكيف ما شفتوا هذا هو اولا هذه هي الكميه اللي تحصلت عليها. هذه الطاوه الثانيه، والطاوه الاولى درتها في هذيك البواطه، يعني هذه هي الكميه اللي تحصلت عليها. ندوزو نحضروا لاصوص اللي كتصبر معنا مده طويله. غادي نصايبها معكم بماء الزهر او كوبيل، يعني عوض الحليب. سبق لي شاركت معكم الحلوه الزمانيه اللي كنت شاركت معكم ونالت الاعجاب ديالكم، كنت درتها معكم بالحليب وبزاف يعني خافوا منها انها تغمال. فانا شاركت معكم هذه ماء الزهر، درت كاس ونص ديال ماء الزهر. ودرت باكيه ديال الكاكاو الحلو، اي درت انا كوبيل. غنخلط كل شيء على البارد بهذا الشكل، ما ضفت ليه لا سكر لا والو، يعني خليته هكاك. يعني راه الكوبيل حتى هو حلو. غادي ندي الكسرونه ديالتي على النار، كنخليه هكا يطبخ ويعاود حتى كنتحصل على هذا القوام هذا. صافي وفي الاخير غادي نضيف مورسو هكا ديال الشكلاط، يعني كيبقى لكم اختياري، ضيفوا القدر اللي بغيتو. ضفت هنايا 12 مربع ديال الشكلاط. صافي كنبقى نحركو غير في ديك السخونيه ديال الخليط حتى كيذوب لينا داك الشكلاط. صافي وغادي نوجدوا الكوك. من الاحسن تكون يكون يعني نوعيه جيده بهذا الشكل هذا. انا عندي الكوك الميدم باش كتجي الحلوه المذاق ديالها زوين.
صافي هنايا الصوص راه مازال سخونة، غادي ندوزو الحلوى في الصوص وهي سخونة ضروري باش كتشرب وكتجيكم رطبة. كنتمنى تاخدوا هاد النصائح بعين الاعتبار باش تنجح معكم الحلوى وتجربوها حتى نتوما بتحميرة الوجه. صافي كندير انا كنعمر هذيك الكاسرونه هكا بالحلوى وكنخليهم هكا يتشربوا واحد شويه. صافي وكندوزهم في الكوك، والطريقه راكم عارفينها ما كاين لاش نشرحها لكم اكثر. الطريقه المعروفه يعني بحال الشكل ديال الريشبون. وما تنساونيش اخواني اخواتي وانتم كتشاهدوا الفيديو، ما تنساونيش من داك اللايك، جزاكم الله خيرا. دائما كتنساو لي اللايك للفيديو، ما عرفتش علاش يعني كتشاهدوا الفيديو كنعطيكم وصفات ساهلين في المتناول، وكنضربوا تمارك في التصوير المونتاج، فما فيها باس الا خليتوا داك اللايك وشاركوا الفيديو الا عجبكم بطبيعه الحال. صافي كنستمر بنفس الكيفيه حتى كنسالي الحلوه ديالتي كامله. راه ملي كيبرد ليا هداك الخليط يعني كنرجع نسخنو واحد شويه وكنكمل تزيين ديال الحلوه ديالتي. وبقاو معايا حتى نتلاقاو في الشكل النهائي ديال هاد الحلوه ديال دانون اللي نتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها حتى نتوما، علاش لا. ما تنساوش ديروا دويره في القناه وتشاهدوا الحلويات اللي شاركت معكم قبل الا كنتو مهتمين. وهذه هي الكميه اللي تحصلت عليها وغادي نقدمها معكم بالصحه والراحه. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم ونجربوها كيف ما جربتوا باقي الحلويات. صراحه كتستحق انكم تجربوها، كتجي رطبه ما فيهاش مكونات بزاف كيف ما شفتوا، ما فيها لا زبده لا مقادير بزاف. ف تحت الطلب ديالكم، فكنتمنى هذا الفيديو هذا توصلوه لاكبر عدد من اللايكات واكبر عدد من المشاركات. وبقاو معايا باش نوريكم القوام ديالها كيفاش كتجي. واخا وريتو لكم في الاول غادي نعاود نشارك معكم يعني ديال الرطوبيه كيفاش كتجينا هكا رطبه. واحد النصيحه اللي بالتجربه ديالتي الشخصيه، فهاد الحلويات اللي كيكون فيهم هكا الكوك، فمني نديرهم هكا مع شي حلوه هكا اخرى جافه فكتقصح. ما عرفتش واش حتى نتوما مجربينها. فدائما هاد الحلوه هذه اللي كتكون فيها الكوك فخليوها اولا ريشبون خليوها في بواطه بوحدها، تكون بواطه محكمه الاغلاق، يعني ما تشاركوهاش هكا مع الفقاس والحلويات الاخرين. خليوها بوحدها باش كتبقى محاوله على ديك الرطوبيه ديالتها. يعني هذه راها نصيحه ويعني بالتجربه ديالتي. نتمنى حتى نتوما ديروا بها وشوفوا معايا الشكل ديالها. صراحه رجعت كتحمق كتجي يا سلام يا سلام. نتمنى تجربوها وتردوا عليا الخبر، ونخليكم في اخر الفيديو مع بعض الوصفات اللي عندي في القناه. بسلام عليكم الى فيديو قادم بحول الله.